السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات، مستوى ثالثة إعدادي، المسلك الدولي. هنا تنهضر على لي تخوازيام أبيك، يعني اللي دايرين خيار فرنسي. في هذا الفيديو هذا إن شاء الله غادي نحاول نطرق للدرس ديال لي زيكواسيون إي لي زينيكواسيون. داكوغ، وباش هاد المشكل ديال لي زيكواسيون و بيان لي زينيكواسيون ما يبقاش عند لي زيليف، il suffit انكم chers élèves انكم تتبعوا معايا هاد الفيديو avec concentration و bien sûr نتمنى ان هاد الفيديو تعاودوه الى احتاجيتو للمراجعه ديال هاد الدرس هذا. داكوغ، نحاول كاع لي تكنيك اللي تحتاجوهم نديرهم في هاد الفيديو. الوغ على بركة الله غادي نهضروا بعدا نعرفوا ملي تنقول ايكواسيون دو بروميير دوغري ولا دوزيام دوغري ولا تروازيام دوغري شنو تنقصد بها. غنعطي دي زيكزومبل. عندي باغ اكزومبل اكس على بويسونس 3 بلس 4 اكس او كاري بلس 5 ايكال اكس على بويسونس 7 موان 2. هادي سيت اون ايكواسيون، لأنه ليكواسيون شناهي؟ هي واحد ليغاليتي qui contient au moins une lettre. وهذيك lettre c'est l'inconnu que l'on cherche. D'accord? Donc, l'égalité, ou bien l'équation, c'est une égalité qui contient au moins une inconnue. هذاك l'inconnu احنا ترمزوا ليه بواحد الحرف x ولا y, ça dépend. Mais la plupart du temps l'inconnu ترمزوا ليه بx. Très bien. هنا شحال عندي من inconnue؟ هنا عندي inconnue واحد هو x. كاين تيبان عندي هنا وتيبان هنا وتيبان هنا. داكوغ، دونك هاد ليكواسيون بغينا نعرفو الدوغري ديالها. الا بغينا نعرفو الدوغري ديال ليكواسيون، اول حاجه خاص لي بارونتيز ما يكونوش فيها. الا عندنا ايكواسيون فيها لي بارونتيز خاصني حتى نحيد لي بارونتيز باغ ديفلوبمون، المهم تسوبريمي لي بارونتيز الا ديك الساعه يمكن لك تعرف الدوغري ديالها. هنا ما عندناش لي بارونتيز، دونك شنو تنمشي ندير؟ كنمشي نقلب على لي زيكسبوزون ديال اكس. هنا x على puissance 3 l'exposant هنا c'est 3. هنا x au carré l'exposant هنا c'est 2. هنا x على puissance 16 l'exposant 7. فهاد لي زيكسبوزون ديال هاد البويسونس لا باز ديال x كنشوفو البلو غران فين هو الكبير؟ هنا هو 7. اذا هادي في الحقيقه راه ايكواسيون دو 7 دوغري، اولا تنقولو ايكواسيون دو دوغري 7. داكوغ، نعطي اكزومبل واحد اخر. 3x بلس 5 ايكال 1. هذه ايكواسيون دو بروميير دوغري. علاش؟ لانه هنا راه بحال عندنا اكس على بويسونس 1. الا زدت مثلا درت 10 موان اكس، هذه حتى هي ايكواسيون دو بروميير دوغري. علاش؟ لانه عندي هنا بحال عندنا اكس على بويسونس 1 وهنا بحال عندي اكس على بويسونس 1. دونك ميم اكسبوزون هنا راه هو واحد، اذا هذه راه ايكواسيون دو بروميير دوغري. الا درت هاك 2 فاكتور 3 اكس موان 5 ايكال 4 اكس. هنا باش نعرف دوغري خصني نحيد لاقواس. الا درنا ديفلوبمون هنا تولي عندي 6 اكس موان 10 ايكال 4 اكس. اذا غادي يبقى ديما ليكسبوزون هنا غادي يبقى 1، ما غاديش يتشونجا. اذا هادي راه حتى هي ايكواسيون دو بروميير دوغري. الا عندي اكس او كاري موان 5 ايكال 3 اكس. هنا عندي اكس او كاري وهنا عندي اكس على بويسونس 1. عندي هنا 2 وهنا عندي 1. اذا هادي راه ايكواسيون دو دوزيام دوغري. علاش؟ لانه البلو غران اكسبوزون راه هو 2 كبار من هاد واحد. داكوغ، اذا حنا اللي غادي نهتموا بهاد الدوره هادي seulement les équations de premier degré ou de deuxième degré. Très bien. Je commence maintenant par les équations de premier degré. On a des exemples. On a 2x moins 5 égale à 4x plus 1. Donc, on a une équation de premier degré, mais fait les parenthèses. Donc, première étape, quand je dois les termes en x, je vais في جهة واحدة. بالشرط أنه إلا خدينا شي terme من شي طرف لطرف آخر، اللي كنا نحولوه تنغيروا ليه لو سين ديالو. 2x هاد لو terme في x غيبقى في هاد الطرف هذا. داكوغ، 4x غادي نحولوها للجهة الأخرى تولي موان 4x. هاد لو 1 غادي يبقى في بلاصتو في هاد الطرف،
موان 5 غادي نحولها للجهة الأخرى تولي بلوس 5. إذا عندنا لي تيرم أو إكس، هنا عندنا دي تيرم كي كونتيان دي نومبر. هنا جو دوا سامبليفي. لا سامبليفيكاسيون واحد القضية راه يمكن لنا نديروها في نامبورت كيل إيتاب. فين ما تبان لك شي حاجة تقدر تسامبليفيها سامبليفيها. 2x moins 4x c'est moins 2x. Et 1 plus 5 c'est 6. Après on dit x égale 6 sur moins 2. Moins غادي نطلعوها الفوق و 6 sur 2 c'est 3. وتنجي نكتب هنايا alors l'équation ou bien alors le moins 3i alors moins 3 est la solution de l'équation proposée. Il y a l'équation de l'équation proposée. D'accord? Voilà. غير في هاد لي زيتاب هنا سي ميو في هاد البلايص هنايا اما نكتبو سينيفي كو او بيان سي ميو نكتبو ايكيفالون ا ايكيفالون ا ايكيفالون ا ايكيفالون اكسيتيرا. داكوغ؟ هادشي راه تتشوفو في الكلاس مع البروف ديالكم. انا ما كتبتش هاد ايكيفالون ا غير باش نربح الوقت. حتى هاد لا فراز ابخي ما نبقاش نكتب، مي لا فراز في الدوفوار باش تعبروا على لا سوليسيون خاصكم ضروري تكتبوها. تري بيان. ناخذ واحد ليكواسيون واحده اخرى. Voilà, x moins 2 sur 3 égale voilà, x sur 5. هنا عندنا فراكسيون. ملي تكون عندنا فراكسيون parmi les techniques اللي نقدروا نديرو هي ريدكسيون ميم دينوميناتور، يعني تنقدروا نديرو توحيد المقام. حنا نقدروا نديرو توحيد المقام او بيان نقدروا نديرو طريقه اخرى من غير توحيد المقام. نشد هاد 5 نضربها في هادشي اللي كاين هنا ايكال هذا في هذا، هادي قاعده عندنا نذكر بها. الا عندي ا على بي كتساوي سي على دي، يمكن لي هاد ليغاليتي نرجع لها شكل نضرب ا فوا دي ايكال بي فوا سي، ما يبقاش عندي الفراكسيون تنكمل عادي. دونك هادي هي اللي غادي ندير هنا، نضرب 5 فوا هاد ليكسبريسيون كلها تولي 5 فوا اكس موان 2 ايكال 3 فوا اكس سي 3 اكس. ولات عندي ايكواسيون سون فراكسيون، يعني ما بقاش عندي مشكل هنا. هنا ندير ديفلوبمون، خصني نحيد هاد لي بارونتيز. 5 فوا اكس سي 5 اكس، 5 فوا موان 2 سي موان 10، 3 اكس تبقى في بلاصتها. من بعد لي زيكس في واحد الجهه، لي نومبر في واحد الجهه، 5 اكس تبقى هنايا نحولها هنا 3 اكس تولي موان 3 اكس ايكال موان 10 الجهه الاخرى تولي 10. 5 اكس موان 3 اكس سي موان 2 اكس égale à 10. Alors x égale quoi? Oh pardon, 5x moins 3x c'est seulement 2. Maintenant je moins. Il donne même qu'il y a un moins, d'accord? X égale à 10 sur 2. Et 10 sur 2 par réduction, ou bien par simplification, on trouve 5. Alors, j'ai une la phrase. Alors, 5 est la solution de l'équation proposée d'Aaron, etc. Michel. نعطي واحد ليكواسيون واحده اخرى. on a 1 moins 2x moins 1 sur 2 égale à x sur 3. عندنا عاوتاني فراكسيون. شنو غادي ندير هنايا؟ غندير توحيد المقام. واحد القضيه لازم مع هاد ليكواسيون هادي حتى هي راه كون درنا ليها توحيد المقام غنوصل لنفس النتيجه. غادي تشوفوا معايا الطريقه هنا ديال توحيد المقام. شنو المقام واحد اللي عندي في هاد لي 3 تاع المقام تنوحدوه لهاد لي طايم اللي كاين هنا وحتى لي طايم اللي كاين في الجهه الاخرى. داكوغ؟ فوالا عندنا 3 2 عندي هنا 1 في المقام في هاد المقامات هاد. اذا هنايا مقام موحد غادي يكون هو 6. علاش؟ لان 6 سي ان ملتيبل دو 3 اي ملتيبل دو 2 اي ملتيبل دو 1. دونك pour avoir ici هنا 6 انا راه بحال عندي واحد على واحد. باش تولي عندي 6 كنشوف شنو العدد اللي نضربو في النيميراتور والدينوميراتور باش تولي عندي هنا 6. غنضرب في 6 دونك الفوق في 6 وتحت في 6 اش تولي عندي 6 سور 6. هنا نفس الشيء هاد جوج فاش غنضربو باش تولي عندنا 6 غنضربو في 3 دونك لتحت غنضرب في 3 والفوق ايضا في نفس العدد. دونك هنا تولي 6 والفوق مادام نضرب في 3
هاد ليكسبرسيون اللي كنت نضربها في 3 نديرها داخل الاقواس ضروري 3 فوا هادشي. كاين اللي يدير 3 فوا 2 اكس تكتب 6 اكس 3 فوا 2 3 مي ما نزربوش نكتبو كوم سا يكون احسن. عاوتاني بو افوا ايسي 6 نضربو في جوج هنا في جوج الفوق في جوج دونك شا تولي عندي هنا لتحت 6 والفوق غتولي عندي 2 اكس. باغ لا سويت شنو غادي ندير؟ غادي نحاول مادام عندي دابا ولا عندي نفس المقام لتحت نحيد هاد المقامات كاملين يعني نكتب هذاك الشيء اللي يبقى الفوق تبقى 6 موان 3 فاكتور هادشي موان 3 فاكتور 2 اكس موان 1 ايكال 2 اكس. غادي نحيدو لي بارونتيز سي تبقى في بلاصتها موان 3 فوا 2 اكس سي موان 6 اكس موان 3 فوا موان 1 سي بلس 3 ايكال 2 اكس. ابخي شنو غندير؟ لي نومبر نجيبو من هاد الجهه و لي تيرم اكس نجيبو من هاد الجهه و لي نومبر نحولو من الجهه الاخرى. هنا هاد 6 مع 3 تقدروا تحسبوها هي 9 نحولها للجهه الاخرى تولي موان 9 دونك موان 6 غادي نخلوه موان 6 اكس نخلوه هنايا 2 اكس نحولوها للجهه الاخرى تولي موان 2 اكس 3 لهاد الجهه موان 3 6 الجهه الاخرى موان 6. هنا الا حسبنا شنو غادي نلقاو موان 8 اكس داكوغ موان 6 اكس موان 2 اكس سي موان 8 اكس موان 3 موان 6 سي موان 9. alors ici هنا شنو غتساوي؟ غتساوي موان 9 sur موان 8 et موان 9 sur موان 8 الا حيدنا هاد الاشارات غتبقى ليا سورمون 9 sur 8 9 sur 8 ونجي نكتب واحد لا phrase alors 9 sur 8 est la solution de l'équation proposée. D'accord? Très bien. Voilà, نعطي exemple آخر. On a 3 moins 2 facteur moins x plus 1 égale voilà égale 3x. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ غادي نحاول نحيد لي بارونتيز بعدا هما الاول هادي ايكواسيون دو بروميير دوغري 3 غادي تبقى في البلاصه ديفلوبون موان 2 فوا موان x سي بلس 2x موان 2 فوا 1 سي موان 2 3x غتبقى في بلاصتها نحولوا لي زيكس في هاد الجهه والاعداد في الجهه. وهنا تقدر تبان لك 3 موان 2 تقدر تسامبليفيها تقدر دير لا سامبليفيكاسيون بعدا هي الاولى 3 موان 2 سي 1 2x غتبقى في البلاصه ايكال 3x اللي دابا ندير نديبلاسي لي تيرمون اكس في هاد الجهه والاعداد في الجهه الاخرى دونك 2x غتبقى حنايا 3x غنحولها تولي موان 3x و 1 الجهه الاخرى تولي موان 1 2x موان 3x سي موان x ايكال وهنا موان 1 تبقى في بلاصتها. انا خصني x ما باغيش موان x اذا كان درت نتخلص من هاد الموان نضرب هنا في موان 1 والجهه الاخرى في موان 1 اش تولي عندي x ايكال 1 وكنجي نكتب دونك voilà 1 est la solution de l'équation proposée. D'accord? Voilà donc كيف ما تشوفوا ما عندناش بروبليم في لي زيكواسيون de première degré. D'accord? Maintenant je passe aux équations de deuxième degré. Les équations de deuxième degré الله يرضي عليكم نعرفوا واحد القاعده مهمه تنوظفوها باش نحلوا هاد لي زيكواسيون دو دوزيام دوغري اللي هي هاد القاعده اللي فيها واحد البرودوي نول كنسموها لا ريغل دو برودوي نول. فوقاش تيكون عندي واحد البرودوي تيساوي زيرو الا كان واحد في هاد لي دو فاكتور كيساوي زيرو اما ا ايكال زيرو او بي ايكال زيرو. دونك توجور الا لقيت واحد البرودوي ايكال زيرو سا ايكيفالون bien ça signifie que premier facteur est égal à 0 ou bien deuxième facteur est égal à 0. Donc حنا les équations de deuxième degré الا لقينا مكتوبين على هاد لا فورم برودوي ايكال à 0 مزيان ديريكتومون تنكتبوا الفاكتور الاول ايكال à 0 او دوزيام فاكتور ايكال 0. سينو ما لقيناش مكتوبين على الشكل حنا خصنا نرجعوهم سو فورم دان برودوي ايكال à 0. نعطي واحد ليكزومبل عندي مثلا x moins 6 فاكتور x moins 1 هادي راه ايكواسيون دو دوزيام دوغري. علاش؟ لانه الا شدينا درنا الديفلوبمون هنا ملي ضرب x فوا x غتولي عندك واحد x وكاري ولا كملتي الديفلوبمون غتلقى تيرم اللي فيه x وعنده بلو غون اكسبوزون غادي تلقاه هو x وكاري وبالتالي هادي راه ايكواسيون دو دوزيام دوغري. اذا هاد ليكواسيون الا شفتوها مزيان راه تتشبه لهاد برودوي كيساوي زيرو. هنا راه عندنا الضرب هنا برودوي تيساوي زيرو
هادي كلها راه بحال هي A وهادي هي B. إذا برودوي ديال دو فاكتور هذا فاكتور وهذا فاكتور. برودوي ديال دو فاكتور إيكال زيرو، سا سينيفي كوا؟ إما هاد الفاكتور الأول إيكال زيرو، أو بيان الفاكتور الثاني إيكال زيرو. صافي هنا شو كانت عندي إيكواسيون دو دوزيام دوغري ولاو عندي دوز إيكواسيون. تحل هاد ليكواسيون بحدها وتحل هاد ليكواسيون بحدها. شنو السوليسيون ديال هاد ليكواسيون؟ ندير ايكواسيون دو بروميير دوغري، نجمعو لي زيكس في هاد الجهه والعدد في هاد الجهه. إكس تبقى حنايا موان 6 إلا حولنا الجهه الأخرى تولي 6. ندوزو ليكواسيون الأخرى. دونك هاد ليكواسيون ما عندهاش علاقة بهاد ليكواسيون، هادي بحدها وهادي بحدها. إكس تبقى هنايا ناقص واحد الجهه الأخرى تولي وكنجي نكتب هنا صافي سالينا. لقينا لي فالور ديال إكس، لقينا إكس إما كتساوي 6 ولا إكس كتساوي 1. دونك غنجي نكتب دونك l'équation proposée admet deux solutions. Admet deux solutions 6 et 1. Et c'est terminé. Deux autres exemples. X racine 5 facteur 3x moins 2 égale 0. هنا إلا لاحظنا حتى هاد ليكريتور راه مكتوبة على سو فورم دان برودوي إيكال زيرو. ها هو البرودوي فين كاينة برودوي تيساوي زيرو. ونطبق هاد القاعدة هادي. شنو نجي نكتب؟ الفاكتور الأول نقدر ناخد هذا كامل كوم فاكتور. الفاكتور الأول نديرو كيساوي زيرو، إكس راسين 5 إيكال زيرو. و دوزيام فاكتور لي هو هذا 3x موان 2 إيكال زيرو. هادي إلا بغينا نحل هاد ليكواسيون شنو تساوي؟ إكس تساوي زيرو سور راسين 5. شحال زيرو سور راسين 5؟ راه زيرو. يعني حتى اللي بغا يكتب ديريكتومون زيرو بلا ما يكتب زيرو سور راسين 5 راه تتبقى صحاح. هنا دي ايكواسيون دو بروميير دوغري. إلا بغينا نحلوها نخلو 3x في هاد الجهة ونحولو موان 2 الجهة الأخرى تولي هنا 2. نكملو لا سوليسيون ديال هادي. x إيكال 0 sur racine 5 c'est 0. وهنا x تساوي 2 sur 3. هذا العدد اللي كاين مقسوم على هذا اللي مضروب في x. 2 sur 3. وتنكتب لا فراز alors l'équation admet deux solutions 0 et 2 sur 3. داكوغ. نمشي عاوتاني ليكواسيون واحدة أخرى. عندي x au carré moins 4x égale x. هاد ليكواسيون هادي ما تتبانش هي كتشبه لهاد لا فورم هذا. إذا باش نرجع هاد ليكواسيون على هاد لا فورم يولي عندي برودوي كيساوي زيرو. ما عليهم أنها إيكواسيون دو دوزيام دوغري. خاصني الله يرضي عليكم نعقل على هاد التكنيك اللي غادي نقول دابا. خاص هاد الطرف هذا خصو يبقى فيه زيرو. يعني إلا عندي شي طرف هنا خصو يتحول لجهة الآخر. هادي الخطوة الأولى. هنا ما عنديش زيرو دونك هاد إكس خاصها تتحول لجهة الآخر. دونك شنو نجي نكتب؟ إكس أو كاري موان 4x. وهاد إكس ملي نحولها تبدل لها الإشارة تولي موان إكس. من بعد خصني نفكر في الفاكتوريزاسيون. مي قبل ما نفكر في الفاكتوريزاسيون ما فيها باس نشوف واش هاد ليكسبرسيون واش نقدر ندير لها لا سامبليفيكاسيون ولا لا. الا كنتي تقدر دير لها لا سامبليفيكاسيون حتى تسامبليفي اللي دير الفاكتوريزاسيون سي ميو. هنا تيبان لي موان 4x مع موان x نقدر نسامبليفيها راه هي موان 5x. دونك قبل ما نفكر في الفاكتوريزاسيون نسامبليفي بعدا. اللي دابا نحاول نفاكتوريزي هاد ليكسبرسيون. ملي نفاكتوريزيها يولي عندي برودوي كيساوي زيرو. شنو الفاكتور كومان اللي كاين؟ راه هو اكس. الفاكتوريزاسيون اما تنديرو فيها فاكتور كومان ولا تنديرو ليدونتيتي روماركابل. اذا ما بين فاكتور كومان هو اكس نفاكتوريزي. هنا اكس وكاري بحال عندنا اكس فوا اكس، وحده نفاكتوريزي بها وحده غادي تبقى، وهنا تبقى موان 5. ولا عندي برودوي كيساوي زيرو. هادي راه هي ا وهادي كامله هي بي. دونك الفاكتور الاول تيساوي زيرو و الفاكتور الثاني اللي هو x موان 5 إيكال زيرو. x إيكال زيرو و x إيكال موان 5 الجهة الأخرى تولي 5. ونجي نكتب لا فراز هنا alors l'équation admet deux solutions 0 et 5. Très bien. نعطي اكزومبل واحد آخر. on a x au carré moins 5 égale à 0. هادي équation de deuxième degré. Déjà أنا عندي 0. Très bien. إذا je passe directement à utiliser la factorisation. Donc je dois factoriser cette expression. باش ندير الفاكتوريزاسيون هنايا غنشوف واش عندي بعدا فاكتور كومان. ما كاينش فاكتور كومان. اذا ملي ما تيبانش ليا فاكتور كومان هنا je dois penser à utiliser une identité remarquable. عندنا soustraction donc je dois penser à la troisième identité لانه هي اللي فيها soustraction. خاصني هادي نكتبها sous forme a au carré moins b au carré. donc x au carré c'est bon.
وهذه نحاول نكتبها سو فورم بي او كاري. هذه راه هي غاسين 5 او كاري ايكال 0. دونك ولا عندي ا او كاري موان بي او كاري. الفاكتوريزاسيون ديالها راه هي ا موان بي فاكتور ا بلس بي. هاد لو كاري ما تيبقاش يبان. غنطبقوا هادشي هنايا. اذا هاد لو كاري الا حيدتو مره واش يبقى يبان ليا اكس موان غاسين 5. غنكتبها هنايا ونعاود نكتبها ولكن في بلاصه موان ندير بلس اكس بلس غاسين 5 ايكال 0. دونك دابا شنو اللي تيبان ليا؟ برودوي كيساوي 0. الفاكتور الاول نديرو كيساوي 0 والفاكتور الثاني نديرو كيساوي 0. هنا موان غاسين 5 نحولوها للجهه الاخرى لان خصني نحل هاد ليكواسيون. هادي ايكواسيون دو بروميير دوغري تولي اكس ايكال غاسين 5 و اكس ايكال غاسين 5 الجهه الاخرى تولي موان غاسين 5 اي سي تيرميني. الوغ ليكواسيون ادمي دو سوليسيون غاسين 5 اي موان غاسين 5. هادي طريقه. راه كاين دوطخ مي نتوما عقلوا على هادي ان شاء الله. داكوغ. نعطي اكزومبل واحد اخر. عندي اكس او كاري موان 4 اكس بلس 5 فاكتور x moins 4 égale 0. هذه أيضا équation de deuxième degré. D'accord. Équation de deuxième degré ضروري خصني ندير الفاكتوريزاسيون ونتأكد واش هنا عندي في الطرف 0. دونك ديجا عندي 0 دونك سي تري بون. ونفكر ديريكتومون هنا نحاول نفاكتوريزي هادشي. ملي تتكون عندي واحد ليكسبرسيون شويه تتبان ليا كبيره نشوف واش عندي شي بارتي ديجا فاكتوريزي. وي تتبان لي هاي واحد البارتي ديجا فاكتوريزي. يعني هنا راه عندنا اون سورت دو فاكتوريزاسيون. هاد الكتابه راه تتقرا 5 فاكتور x موان 4 دونك هادي ديجا فاكتوريزي. دونك هذيك البارتي اللي هي ديجا فاكتوريزي ما نقربش ليها. نمشي لا بارتي الاخرى اللي فيها دي تيرم اللي ما فيهاش فاكتوريزاسيون نحاول نفاكتوريزي. دونك الا جيت باغي نفاكتوريزي هنا واش عندي فاكتور كومون؟ وي عندي فاكتور كومون راه هو اكس. سينو كون ما كانش عندي نفكر في ايدونتيتي روماركابل. وليدونتيتي روماركابل اللي تنستعملها بزاف في الفاكتوريزاسيون هي لا تخوازيام. تنهضر على التخوازيام اني كوليج بيان سور. هنا الفاكتور كومون هو اكس نفاكتوريزي ب اكس تولي اكس موان 4 بلس 5 غادي نخليها ما نقربش ليها وداكشي اللي قلنا قبيله. دابا ملي فاكتوريزيت هاد البلاصه غادي عطاتني هاد الريزولتا هادي. دابا هنا ولا تيبان ليا فاكتور كومون ديال هادشي كامل. ها هو واضح هو اكس موان 4 كاين هنا وكاين نفاكتوريزي بها. الا فاكتوريزيت ب اكس موان 4 هنا تبقى لي هاد اكس ها هي بلس هنا تبقى لي 5. على فان كنطيح في البرودوي كيساوي 0. ديما في لي زيكواسيون دو دوزيام دوغري كنطيح في واحد البرودوي كيساوي 0. فوالا هنا ندير الفاكتور الاول موان اكس موان 4 ايكال 0 والفاكتور الثاني اكس بلس 5 ايكال 0. هنا غادي نحاولوا موان 4 الجهه الاخرى تولي 4 و اكس 5 الجهه الاخرى تولي موان 5. alors l'équation admet deux solutions 4 et moins 5. ناخدو اكزومبل واحد اخر. x au carré moins 9 moins 2 facteurs voilà 3 moins x égale 0. إذا de même façon هنا شنو غادي ندير؟ نحاول ندير الفاكتوريزاسيون لأن هادي إيكواسيون دو دوزيام دوغري. ديجا عندي واحد الفاكتوريزاسيون هنايا دونك منقربش ليها هادي نمشي نفاكتوريزي هنا. واش يمكن لي ندير الفاكتوريزاسيون ديال هادي؟ وي كتبان لي ايدونتيتي روماركابل. هاد 9 راه هي 3 او كاري ياك اكس او كاري موان 3 او كاري نديرو الفاكتوريزاسيون ديريكت تولي اكس موان 3 فاكتور اكس بلس 3. داكوغ عندنا الحق نديروها ديريكت موان 2 فاكتور 3 موان اكس. هنايا راه المفروض تبان لينا يبان لينا شي فاكتور كومون. تيبان لي واحد الفاكتور كومون ولكن ماشي بحال عندنا 3 موان اكس هنا وعندي اكس موان 3 هنايا. دونك كنقلب على فاكتور كومون كاين هنا وكاين هنايا. اذا هاد اكس موان 3 نقدر نرجع 3 موان اكس بشرط نخرج واحد الموان على برا. اذا انا نخلي اكس موان 3 ونحاول هاد جوج نقلبهم. الا قلبت هاد جوج جبتي اكس هنا و 3 هنا كنمشي لهاد العدد اللي كاين قبل من هاد الاقواس هذا اللي مضروب في هاد ليكسبرسيون تنشونجي لو سين ديالو كتوي بلس 2. دونك شنو ندير x موان 3 فاكتور x بلس 3. اذا الا بغيت x نجيبها في بلاصه 3 و 3 نجيبها هنايا كنخرج واحد الموان برا لان هذه قاعده انا نذكر بها a فاكتور b موان c. الا بغيت c تجيبها في بلاصه b في بلاصه c واحد الموان تتخرج على برا
موان ا فاكتور وعندك الحق تشونجي. راه الا درنا الديفلوبمون ديال هادي والديفلوبمون ديال هادي وسامبليفينا نلقاو لي زيكسبرسيون راه متساويين. داكوغ. دونك هاد لا تكنيك عقلوا عليها الله يرضي عليك كنبعث لها تيدوخو هنايا. اذا هنايا ملي غادي نشونجي لي بلاص ديال هاد لي دو نومبر، هاد العدد الاشاره ديالو كتبدل، غتولي عندنا بلس 2 هنايا وتولي عندي x موان 3 ايكال 0. دونك x موان 3 غنفاكتوريزي بها. هنا لداخل شنو يبقى لي x بلس 3 قا عندها بارونتيز. نشوف هاد لي بارونتيز واش ضروري نديرهم ولا لا. كنشوف واش مسبوقين بناقص ولا لا. هاد لي بارونتيز اللي عندنا مسبوقينش بناقص بلا ما نديروهم. اما الا كانوا مسبوقين بموان خاصني نديرهم، لان هذيك الموان ملي تحيد الاقواس ابخي غيتشونجا كلشي. بلس هاد 2 ايكال 0. غتولي عندي x موان 3 فاكتور x بلس 5 ايكال 0. هنا برودوي كيساوي 0 ندير فاكتور الاول كيساوي 0 و فاكتور الثاني ايكال 0، يعني x ايكال 3 او x ايكال موان 5. Alors l'équation admet deux solutions 3 et moins 5. D'accord. نعطي exemple آخر. On a 9x au carré égale 47. هذه équation de deuxième degré. نحول كلشي لهاد الجهة. تولي 9x au carré moins 49 égale 0. Et après كتبان لي هنا ايدونتيتي روماركابل. قبل ما ندير ليدونتيتي روماركابل هادي نقدر نكتبها 3x لو تو او كاري، ضروري هاد الاقواس. موان 49 راه هي 7 او كاري ايكال 0. دونك ولات تتبان لي ا او كاري موان بي او كاري. صافي دير 3x موان 7 فاكتور 3x بلس 7 ايكال 0، يعني تولي 3x موان 7 ايكال 0 و 3x بلس 7 ايكال 0. هذه ايكواسيون دو بروميير دوغري وهذه ايكواسيون دو نحلو هذه بحدها تولي 3x ايكال 7. هنا نخلي 3x 7 الجهة الأخرى تولي موان 7. هنا تولي x تساوي 7 sur 3 x تساوي 7 sur 3 وهنا تولي x تساوي موان 7 sur 3. دونك هاد ليكواسيون ها السوليسيون ديالها، هاد ليكواسيون ها السوليسيون ديالها. دونك ولاو عندي دو سوليسيون 7 sur 3 et moins 7. نكتب لا فراز هنايا. Alors l'équation admet deux solutions 7 sur 3 et moins 7 sur 3. Très bien. نعطي اكزومبل آخر. عندي باغ اكزومبل 64 égale x moins 1 le tout au carré. هذه équation de deuxième degré. Donc كي ندير تنحل هاد l'équation de deuxième degré غنحولو كلشي لهاد الجهة. دونك تولي عندي 64. هاد البويسونس ملي نحولها للجهة الأخرى نبدلو غير هاد الإشارة اللي هنايا، ما نمشيش نشونجي شي حاجة هنا في لا باز. هادي كل بويسونس تحول تبدل غير هاد الإشارة تولي كوم سا. بويسونس تبقى هي مي لو سين اللي قبل من البويسونس تشونجا، كانت هنا بحال بلس هنا ولات موان وندير ايكال 0. هنا ما عندناش شي فاكتور كومان كاين هنا، دونك غنفكرو فاكتوريزاسيون. تتبان لي ايدونتيتي روماركابل. هادي نقدر نكتبها هي 8 او كاري موان اكس موان 1 لو تو او كاري. كاين بعض التلاميذ اللي تيمشيو يديرو الديفلوبمون هنا. الا درتي الديفلوبمون راه تحل سي ميو فاكتور فاكتوريزاسيون. هادي راه تخوازيام ايدونتيتي ا او كاري موان بي او كاري. هادي كلها راه هي بي و 8 هنا راه هي ا. دونك شنو نجي نكتب؟ تولي 8 موان هاد ليكسبرسيون. هنا لي بارونتيز مسبوقين بناقص، دونك من الأحسن نخلو لاقواس. داكوغ. فاكتور 8 بلس x موان 1. من بعد تنحيدو هاد الأقواس اللي كاينين لداخل باش نسامبليفي. تولي 8 موان x، هاد لي سين ا لانتيريور غادي يتبدلو تولي بلس 1 وهنا 8 بلس x موان 1. حتى حاجة ما تتبدل هنا لداخل لأن هاد الأقواس مسبوقين بزائد. Après, donc, هنا 8 مع 1 donc c'est 9, donc 9 moins x. هنا 8 مع moins 1 donc c'est 8 moins 1 c'est 7, 7 plus x égale 0. Donc ولا عندي برودوي كيساوي 0. عندي الفاكتور الأول كيساوي 0 و دوزيام فاكتور égale 0. هنا moins x égale moins 9 و x égale moins 7. باقي عندي مشكل ديال هاد الموان خصو يتحيد. غنضرب هنا في موان 1 وهنا في موان 1 باش يتحيد هداك الموان. تولي هنا اكس وهنا تولي 9 وغادي نعاود غير نكتبها. الوغ ليكواسيون ادمي دو سوليسيون 9 اي موان 7. داكوغ. دونك كيف ما تلاحظوا لي شوز سون تري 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 سامبل. ما نضيعوش دي زيكواسيون اللي هما كوم سا.
باش ما نطولش عليكم، هاد الشيء راه تيبان ليا سوفيزونت. غادي ندوز دابا لي زينيكواسيون دو بروميير دوغري. لي زينيكواسيون دو بروميير دوغري هاد تشوفهم هاد السنه هادي بحالهم بالطريقه باش تنحلهم بحال لي زيكواسيون دو بروميير دوغري، يعني لي ميم تكنيك تنستعملو. الا بغيت نحول ديتا من جهه لجهه تنشونجي لو سين. بروبليم فين كاين في لي زيكواسيون دو بروميير دوغري، هو انا داك لو سامبول ديال سوبيريور بيان ديال انفيريور بيان سوبيريور، وتقدر تكون انفيريور ايكال ولا سوبيريور ايكال. هذا الرمز بارفوا تيتبدل في واحد ليطاب، بارفوا يقدر يتبدل. حنا انا نعطيك من القاعده فوقاش تيتبدل هاد لو سامبول ملي تنوصل لشي مرحله ديال هاك ا اكس كبر من بي ولا صغر من بي، سي لا ميم شوز، سواء كانت عندنا ايكال ولا ستريكت. في هاد المرحله هنا يقدر هاد لو سامبول يقدر يتبدل. فوقاش يتبدل؟ الا كانت ا نيجاتيف سي ا نيجاتيف، هادو سامبول تيتبدل. علاش؟ لانه باش تبقى لي غير اكس غنقسم الطرفين بجوج على ا اللي هو نيجاتيف. وحنا ملي تنقسمو لي مونبر ديال واحد لينيغاليتي على واحد العدد نيجاتيف، ضروري هاد لوردر فا شونجي، غتولي عندي اكس وهاد سوبيريور تتولي انفيريور، تندير بي سور ا، بي سور ا. مي سي ا هاد العدد بوزيتيف غيان شونجي، لانه باش تبقى لي اكس غنشدو بي و ا الطرفين باردون هادو بجوج نقسموهم على ا اللي هو بوزيتيف، تنقسمو على نون بوزيتيف. هاد لوردر نو شونج با، تولي عندي اكس كبر من بي على ا. Donc, un exemple, on a 2x plus 5 supérieur à moins x plus 7. D'accord? نحلو هاد l'équation. عندي هنايا نجمعو لي زيكس في واحد الجهة، دونك انا 2x moins x الجهة الأخرى تولي x، 7 تبقى هنا، 5 الجهة الأخرى تولي moins 5، هنا تولي 3x، 7 moins 5 سي 2. كنلاحظ هاد ليكسبريسيون هادي كتشبه لهادي. اذا ابارتيغ هاد ليطاب اما غادي يتبدل هاد لورد واما غادي يبقى ما غاديش يتبدل. هنا هاد ا اللي هضرت عليه هنا راه هو هذا، هنا كيدير لي بوزيتيف 3، دونك باش تبقى عندي هنا غندير اكس كبر من 2 سور 3 حتى حاجه ما تبدل. اون فيت هنا باش تبقى ليا اكس راه بحال تنقسموا الطرف على 3 وهذا على 3. حنا ملي تنقسموا الطرفين في لينيغاليتي ملي تيكون عندنا سوبيريور ولا انفيريور تنقسموا على نون بوزيتيف، هاد لوردر جامي كيتشونجو تيبقى هو. هنا الا قسمتي على 3 تمشي مع 3 تبقى لك اكس، والجهه الاخرى اللي قسمتي على 3 تبقى 2 على 3. تيبقى انا شنو تنكتب في لافراز؟ لي سوليسيون هما الاعداد اللي تيمثلهم اكس، يعني هما اللي غادي يكونوا كبار من 2 على 3. دونك شنو غادي نكتب؟ دونك تو لي نومبر، هاد لافراز تكتب ضروري، تو لي نومبر ريال supérieur ou égaux, supérieur ou égaux à quoi? À 2 sur 3 sans solution de l'inéquation proposée. D'accord? وتنكون ساليت الجواب ديالي على هاد لينيكواسيون. مي شنو تيديرو هما؟ بارفوا تيزيدو سؤال اخر تيقول لك ريبريزونتي لي سوليسيون سور ان اكس. اذا هنا غادي نهضر على الريبريزونطاسيون ديال لي سوليسيون سور ان اكس. هنا غادي نجي ندير ريبريزونطاسيون دي سوليسيون سور ان اكس، ريبريزونطاسيون دي سوليسيون sur un axe. هنا تنقصدو لا دغوات غادي غير هو في هذاك لاكس غادي ديرها واحد الخط، ولا دغوات غادي حنا تنعرفو تنديرو فيه تدريجات 0 1 2 موان 1 موان 2 اكسيتيرا. هنا ما هادو التدريجات كلهم ما تيهموناش، اللي تيهمني كنمشي لينيكواسيون، كنمشي لا ديرنيير انيكواسيون اللي وصلت ليها هي هادي، كنشد هاد العدد اللي كاين هنا كنمشي نديرو او ميليو، هو 2 sur 3. ومن بعد انا شنو قلت في لافراز؟ تو لي نومبر ريال سوبيريور اللي كبر من 2 على 3 هما لي سوليسيون، ياك؟ الاعداد اللي كبر هنا من 2 sur 3 توجور كاينين اغوش. عقلوا لهادي ملي تكون عندنا في لافراز سوبيريور ديما الاول
اليمين ديال هذاك العدد اللي غادي دير هنايا، يعني اللون البلاصه اللي هي ادروات. الا كانت عندي انفيريور ديما اللون البلاصه اللي كاين هنا اغوش، سواء كانت هنا بوزيتيف ولا نيجاتيف، متيهمنيش هاد العدد لو سين ديالو يكون بوزيتيف ولا نيجاتيف. كاتب هنا سيبيريور اللون ادروات، كاتب انفيريور اللون اغوش. عقلوا لي انا بهذا الشكل هذا، فوالا سي تري كلير. لأن العدد الكبار من 2 ل 3 راه كاين فيها الجهه. لا دغوات لي نومبر اللي فيه راه سون كلاسي دو فاسون كرواسون تري بيان. اوسي ميو هاد الالوان ديروا بلون مغاير، خضر ولا الاحمر ولا اللي يعجبكم. هو سي ميو تفاداو الاحمر، واخا انا شفتو اللي يدير الاحمر. مي بلوز امبورطون هنا هو واحد الكروشي تنديرو. هاد الكروشي تقدر تكون صاده لهاد الجهه، يعني فين كاين عندنا هاد البلاصه اللي لونا تقدر تكون صاده لهاد الجهه. شنو تيخليني نعرف فين بلاصه غادي تكون هاد الكروشي؟ واش تورني فيغ لا بارتي كولوري و نو؟ هو هذا الرمز هذا هو اللي تيحدد لي الكروشي كي غادي تكون. ملي تكون عندنا ايغال الكروشي توجور كتكون تورني فيغ لا بارتي كولوري، يعني لونتي هاد البلاصه الكروشي غادي تكون جهه هاد البلاصه. كل لونا هاد البلاصه الكروشي غتكون هاد الجهه فين كاين هاد في البلاصه اللي لونتي. ولكن ملي تكون عندي هنا ايغال، كل ما كانش عندي ايغال هناك وكان عندي غير هاد الرمز هذا ستريكت، ما غاديش تكون الكروشي بحالك، غتكون الكروشي لهاد الجهه، غتكون داير هاك، تكون لياه، يعني غتكون صاده لهاد الجهه. اذا اغوتونير ملي تكون عندي هنا ستريكت يعني مكايناش ايغال، ما تيهمنيش الرمز واش يكون سوبيريور ولا انفيريور. الا عندنا هنا ستريكت يعني عندي شي رمز بحال ستريكت ما فيش ايغال، الا لونتي هاد الجهه الكروشي تتكون في الجهه الاخرى، لونتي هاد الجهه الكروشي تتكون في الجهه الاخرى، يعني تيكونوا الكروشي مع البلاصه اللي هو تيكونوا متعاكسين. هذه الا كانت عندنا ستريكت. اما ملي تكون ايغال لونت انا هاد الجهه كروشي تكون في هاد لا بارتي. وشنو تيعني هذا في الحقيقه؟ في الحقيقه ملي تندير كروشي في هاد لا بارتي بحال تنقول هاد 2 سو 3 راه تا هو سي ان نومبر بارمي لي سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون تو سامبلومون. نعطي واحد ليكزومبل واحد اخر. 5 facteur x moins 1 supérieur strictement à 7x ولا 8x. داكوغ نحلو هاد لينيكواسيون. هنا تولي 5 fois x c'est 5x، 5 fois moins 1 c'est moins 5 supérieur strictement à 8x، 5x moins 8x moins 5 الجهة الأخرى تولي 5، 5x moins 8x c'est moins 3x كبر من 5. هنا باش تبقى لي غير اكس خاصني نقسم هنا على ناقص 3 وهنا على ناقص 3. الا نقسم الطرفين على نومبر نيجاتيف هاد لوردر دوا شونجي. هنا ملي نقسم على ناقص 3 ناقص 3 تختزل مع ناقص 3 تبقى لي غير اكس، والجهه الاخرى تبقى 5 سور موان 3. داكوغ. اذا هنايا هنا راه وصلت لهاد ليطاب هادي راه لي نيجاتيف. ملي تيكون نيجاتيف قلنا لوردر فا شونجي، كانت سيبيريور ترجع انفيريور، كون كانت انفيريور ترجع سيبيريور. هاد المهم اللي احسن نطلع الفوق تولي x صغر من موان 5 sur 3. لا فراس شنو غادي نكتب؟ tous les nombres réels inférieurs strictement هيا tous les nombres réels inférieurs strictement à moins 5 sur 3 sont solution de l'inéquation proposée. تنكمل هاد لا فراس كلها. ابخي تندير ريبريزونطاسيون. الا طلبوها مني ما طلبوهاش مني ما تنديرهاش. الا قال لي ريبريزونتي سور ان اكس غندير ريبريزونطاسيون. كنمشي او ميليو تندير هاد العدد اللي كاين سي موان 5 سور 3. ومن بعد شنو قلت؟ لي نومبر ريال لي سوليسيون هما لي نومبر ريال اللي هما انفيريور موان 5 سور 3. العدد اللي صغر من موان 5 سور 3 تتكون اغوش. كندير واحد الكروشي عندي ستريكت هنايا. الا لونت هاد البلاصه الكروشي تتكون في الجهه الاخرى تكون هاك. كون كانت عندي ايغال الكروشي تكون فيغ هاد لا بارتي كولوري اي سي تيرميني. داكوغ. نهضر على واحد الحاله ممكن تكون عندك واحد لينيكواسيون تتحل فيها على فان وصلتي مثلا موان اكس مثلا انفيريور strictement à مثلا à 0 ولا 4 ولا 5 على حساب شنو عندك. انت كتحل في انيكواسيون وصلتي لهاد المرحله. كاين اللي تيوصل هنا تيدوخ تيبقاش عارف شنو غادي يدير.
المشكل عندي غير في هاد الموا كيفاش نتخلص منها. كان درت نتخلص من الموا تنضرب هنا في موان زان والجهه الاخرى في موان زان، ملي تنضربو في ان نومبر نيجاتيف لي دو كوتي l'ordre va changer. قاعده عندنا في l'ordre. Donc كنضرب هنا في موان زان تولي اكس، هاد l'ordre doit changer و 0 في موان زان سي 0. نكتب هنايا لا phrase. Alors tous les nombres réels supérieurs strictement à 0 sont les solutions de l'équation proposée. Et après la phrase انا كتبتها بقى لي ندير représentation sur un axe. كنمشي لهاد العدد اللي كاين عندي هنايا ها هو 0. الاعداد اللي هي كبر من 0 غتكون ادروات، توجور الاعداد الكبيره تتكون ادروات، الاعداد الصغيره اغوش. بقات لي الكروشي، كنشوف هنا عندي ستريكت الكروشي تكون عكس البلاصه اللي لونت. كون كانت عندي هنا ايكال الكروشي تكون فيغ لا بارتي كولور، تكون صادر الجهه الاخرى. C'est terminé pour cette séance. Merci infiniment chers élèves et j'espère que tout le monde va تبع معايا avec concentration bien sûr. Et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.